عليكم اخواتنا، يا رب تكونوا بخير. سمعكم حاجه انا واخويا عدويه حابب تعجبكم. حلال ولا حرام، افضل اعيش عند جراحي يوم ورا يوم. حلال ولا حرام، عمري بحاله يعدي ما دوشي الفرح في يوم. طعم المر ما بيسيبنيش، وما فيش واحد ما ظلمنيش، حتى الدنيا بتلعب بيا وكأنها كرهاني أعيش